السلام عليكم خاوتنا، مرحبا بكم من الحدود من الشرق للغرب مع وزارة العرايس. جبنا لكم شوية جديد ان شاء الله. جبنا لكم هذا ال drap فيه bébé. تاع bébé، فيه cache-couette، فيه drap وفيه زوج مخايد، quatre pièces تاع bébé تاع ال parc، تاع مطرح تاع ال parc. هذه cache-couette حاجة شابة، tissu شباب، وفيه زوج مخايد، مخدة على حساب ال drap ومخدة على حساب ال cache-couette، وفيه drap من التحت. شباب. وسومة هايلة ان شاء الله، 200 mille، 200,000. خاوتنا مرحبا بكم معنا، نقول لكم شوية شوية جديد. هذا 200، فيه ال rose، فيه شوية les couleurs، كاين ال rose، كاين ال gris. هذه شابة، coffret يجي cadeau، يجي للدار. هذه bleu، les couleurs شابين موها. ها شباب. les couleurs هايلين. هذه هي بال vert. هاي التصوير تاعو. ها ال motif déjà، ها ال motif تاعو هذا. نقول لهم غير من ال motif ها هنا. ها ال rose اللي حليناه هكا، شفتو؟ هذيك واش هذه هي مامو. كاين les motifs، هذا تاع قلوبه. قلوبه كيما في الكرتون. كيما ايه، كيما الكرتونه، كيما الكرتون. هذا تاع الغيمه. هذه قلوبه ثاني. المهم فيه les motifs. les motifs كاينين. مرحبا بكم خاوتنا معنا. زيد واش عندنا موح؟ دخلتنا توبي كبيرة وصغيره، توبي شابه. هذه خلاص رانا عاودنا جبنا منها 180. رانا في المحل تاع باب السبت خاوتنا، عندنا محل في باب السبت تحت موبيليس داخل centre commercial La Ville de Rose، وعندنا محل في ولاد يعيش عند البوسطه تاع دواجله واسمه ال Printemps. كبيرة وصغيره. كبيرة وافيه الله يبارك فيها. هذه الكبيرة وتنشف ثاني. وكاينه الصغيرة تاعها تنشف. حاجة شابه تاع الترك. كبيرة مع صغيرة. حاجة تاع الترك. هاي الصغيرة تاعها تاع الراس، هذه قلنا 180. عندك كاينه هذه l'aubergine، كاينه ال blanc، blanc cassé، كاينه ال mauve، ال rouge، ال rose fuchsia. هذو هما les couleurs. Crevette، crevette foncé و crevette claire. زيد واش عندنا؟ عندنا هذه كوفيرطا motif جديد. هذه هذه 250. كنا غالطين في ال prix تاعها هذه خونا خاوتنا، زادت بزاف، زادت 250. بصح كوفيرطا شابة خشينة خشينة، 4 مليون كوفيرطا، وهي كوفيرطا بالقلوبة هايلة 250. Motif جديد تجي هي كل بالا motif، قادر تصيبي هذا motif، تروحي للجواج لا تصيبي كاع motif، motif مبدل. هذا ال couleur، هذه ال rose، حلت ال bleu vert، هذه شابة. هما الحق les couleurs كاع شابين. الله les couleurs ولا ها شابة بزاف خاوتنا، 250، 4 بمليون. عندنا تاع 170، هذه ال face 170 ألف، 170. دخلنا couvre-lit تاع les pompons، فيه trois pièces، couvre-lit وزوج مخايد. ها مخايدو ب les pompons، ها قماشو شباب. ايه ها شنو لهم القماش تاعو؟ قماشو هايل بارد تاع صيف، والحاشيه كاع ب les pompons، كي المخايد كي ال couvre-lit، فيه زوج ب les pompons. هات نشد معاك كبير، يجي كاع الماطلة المضربة الكبيرة كاع يجي عليها. فيه normalement 240 260. ها هم les pompons تاعو و les couleurs تاعو كاع شابين. ها les couleurs خاوتنا، فيه blanc cassé اللي حليناها، كاينه ال gris، كاينه grenat، وكاينه الباج. دوك ندورو من الجهة الزاوجه نزيدو نوريهم لكم مليح les couleurs. زيد واش عندنا موح؟ Couvre-lit تاع place. Couvre-lit une place راهو دخل، الكوفير تاع une place راهي دخلت. قالنا واحد زوج بالات نحلوهم و c'est bon. 40,000 بلاصة ونص، كوفير تاع بلاصة ونص 40 mille. خدة باكستان. خدة باكستان كاينة، غادي نحل لكم بالة جديدة ثاني ان شاء الله. 50 mille للربعة، يجو زوج couleurs وزوج couleurs. زوج couleurs. زوج couleurs وزوج couleurs. فيهم. زيد couvre-lit تاع بلاصة راهو دخل، couvre-lit une place راهو دخل. باش نديرو واش ما يجينيوناش. ها couvre-lit une place. ها تاع الالف راك هذا 110، 110، 110 mille، double face، couvre-lit ومخده، حاجة مليحه. هذا ما كاش اللي اشتكرنا منه محمد. او لا. كي البلاصة كي الزوج 110,000، 110,000 تاع une place و deux places تاعو 150. ما كاش اللي كاع اللي اشتكرنا منه. هام les couleurs. pièces تاعو شباب، فيه هذا اللون. كان ها. كاين كروفات هذه، كاينه gris، هذه كروفات فاني، هذه rose، كاينه rose foncé، كاينه ال marron، كاينه ال vert à carreaux هذه. وال grenat. grenat. وال gris. gris. واللي حلينا. والالف راك تاع اللي حلينا ترى بالا هم كاين منه. هذا 4 pièces 170، 170. ما بقاوش بزاف، حبات قلال، في واحد ال quatre couleurs. هذيك هاي تاع القلوبه موح اللي يحبوها. بالروج، شاب. ال rouge بال noir. غدوة اول محرم ان شاء الله رانا حلين. خاوتنا مرحبا بكم غدوة ان شاء الله باذن الله رانا حلين. ها هذا بربري 170، كاين les couleurs تاعو. خدة تاع 10 mille كاينه. خدة كاين زوج les modèles تاع les pompons، هذه 30 mille الزوج، وكاين تاع 10,000. هذه 10. وهذه 10,000. هذه 10 mille، 10,000، 10,000 برك. هذه 10 mille وتاع les pompons 30 mille. زوج ب 30، 10 mille، فيها les couleurs. خيروا لرواحكم، ارواحوا مرحبا بكم وخيروا لرواحكم. عندنا هذا ال couvre-lit دخل تاع 180. les couleurs. هام les couleurs تاعو هذو كاع، هذا هذا هذا. نحلو لهم حبه هذا مو نشوف لهم couleur شابه، نحلو لهم، نشوف نحلو لهم حبه باش يشوفوا à l'aise، يعرفوا la qualité، يعرفوا روحهم واش راهم يشرو. انا نشد معاكم، مازال كاين جديد خاوتنا، تبعونا. يجي deux faces فاني. ها شباب هذا تاع سيوفي هايل، يجي فاني cadeau، cadeau فاني يعمر العين، l'emballage تاعو شباب. ها وقت ما اشوف هنيك شباب وكبير، الله يبارك. ها ال face تاعو، ها ال face تاعو. مخيدو ثاني كيما ال face على حساب les faces. deux faces. هذا face، وتشوف face زاوج، وهذا face. وبالحاشيه. بالحاشيه شباب، مطرح مليح. نعم. شنو لهم les couleurs تاعو؟ كاين هذه ال orange، كاين هذه زيد هام اللي كاع les couleurs. هذا اللي حلينا، هذا ال à carreaux، هذه البربري تاع النجمه، تاع النجمة فانيك شابه، وهاي تاع النجمة. les pompons. زيد les pompons ها اللي قلنا عليه تاع 400، هذا ال couleur وهذا ال gris grenat و beige. هذا شباب، هذا يتفرش في ال chambre تتبدل كاع. هام les couleurs، كاين هذه ال à carreaux، هذه هي هذه، هم كاع les couleurs تاعو. شحال قلنا؟ 180، هذا 180. إذا واش عندنا داموح؟ كوفيرتا. ايه les crapes راهم دخلوا، ها argent وال doré، 50,000 للزوج، زوج 50. الصباح تاع ال rideau فانيك راه كاينه 100 mille، solde ب100. كاينه ال rose، beige، noir، grenat و blanc cassé وال marron. عندنا هذه دخلت جديدة 730، فيها six pièces، كوفيرتا وفيها drap واربعة مخايط، quatre coussins، الحاشية كاع بالدونتيل. هذه تاع 730. وعندنا موديل تاع 550 فيه غير الابيض، عندنا تاع 550 فيها غير ال blanc، هاي الكابوتشينو تاعها، وعندنا ال rose تاعها فانيك، هذه في ال rose شابة بزاف خاوتنا. ها الحاشية تاعها كاع بالدونتيل، ها الدونتيل تاعها. زيد عندنا تاع 25 موح. ايه تاع دراري. باليزة فاني دخلتنا، les valises راهم دخلوا. هاي الباليزة فيها 3 pièces، خلونا نشوف حبة هذه موح، 1,050,000، فيها 3 pièces incassable. هذه الكبيرة، هاي الصغيرة تاعها، 3 chariots، ها والمايه، حاجة شابة، حاجة شابة. هايلة incassable، ها هو incassable. ها زيد عندنا هذا ال couleur. كاينه في ال gold هذه، زيد كاينه ال gris، كاينه ال rose هذه اللي حليناها، وكاينه ال blanc cassé. هاي خمسة les couleurs. عندنا ال tapis تاع 25 راهو دخل، 25 تاع دراري، يجي les cendriers، يجي عند الباب، كيما تحب ديروه يديروه للصغار. 25، 25 mille، 25 mille، 25 mille. خاوتنا مرحبا بكم معنا، شرفونا بحضوركم. المحل تاعنا في باب السبت، تحت موبيليس، داخل centre commercial La Ville de Rose، وعندنا محل في ولاد يعيش عند البوسطة تاع جواجلة. مرحبا بكم معنا، وغدوة ان شاء الله رانا حالين، والسلام عليكم ورحمة الله.